السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا سنتين. مساء الخير الى كنتوا في الليل، وصباح الخير الى كنتوا على صباح. نقول لكم تصبحوا بالصحة والهنا. حبيباتي، راح نبداو مع بعضنا perlage تاع موديل جديد، c'est une robe ماشي قندوره. مالفين تشوفوا القطعة غير على القنادر على القنادر على القنادر. اليوم راح نديروها على هذه la robe كما راكم تشوفوا فيها. هذه هي تفصلها. donc هذا القماش نقصوه ونحطوه نبلاصيوه على هذا. تبعوا الفيديو للاخر، راح نعطي لكم طريقه تاع القص. راني درتها لكم من قبل ولكن راح نعاود لكم شوية هكا. هي سهلة مهله، راح نديروها غير بال fer à souder. تبعوا الفيديو، تشوفوني كيفاش نقصها ونحطها لكم automatiquement على هذه وتشوفوها كيفاش جات واجدة في هذا الفيديو بالضبط. دمتم في رعاية الله وحفظه. نبداو مع بركة الله la vidéo تاعنا. ما تنساوش تحطوا لنا j'aime واشتراك اللي شاف الفيديو هذا اول مرة، وبداو مع بعضنا. وهنا يا حبيباتي، كما راكم تشوفوا، لازمكم تحطوها فوق طابله ولا كشي حاجة وبال fer à souder. ها هي تكون لازمها تكون سخونة مليح مليح مليح. راح نعيد لكم القطعة هذه كيفاش نحوها باش تجيكم الصورة واضحة. ها هي هكذا ساهله مهله. وشنو في الحاشية باش ما تفزدلكمش القطعة تاعكم. هذا مكان، ها طريقه سهلة مهله. احنا وش هي الغاية تاعنا في القطعة هذه؟ انه التول ما نخليو له حتى اثر باش تبان perlage، فهمتوني؟ هذا مكان. والقطعه راهي مخدومة بالكنتيل الهندي وبالكافيار قطعه وبالحجر وخلاص. تسمى هادو تقدروا تخدموهم وحدكم في الدار. هذا شوفوا البنات كيفاش يبدا تبان. هادو نحيوهم. هاي حبيباتي، نهبط ال fer à souder تفزد لي قماش هكذا ونفينيوها بيدينا. طريقه التقطاع تاعها ساهله مهله وخير من بالمقصه. بالمقصه كم تتشنشفوا تاع الصح، بصح بال fer à souder ليه ليه. ونقيها بعدا بالمقص بال cutter بعقلك هكا. دوك نكمل انا هذه القطعة كامل ونعد لكم كيفاش نديروها على القندوره بطريقة سهلة مهله. ثاني هنايا ها هم هادو يا حبيباتي. بعد ما كملتها بالقصان كيما راكم تشوفوها مقصوصة طرف طرف كيما راهي. للامانة حبيباتي، انا الجهة اللي من قدام درتها وحدي، بقات لي الجهة اللي من لورا رايحة نشارككم الطريقة تاعها شوية شوية. هاي من قدام كيفاش جات، لصقتها كيما راهي بالاخر باللصقه، ودوك نعاودها بالابره والخيط. قلت نكمل نعاود نزيد ندير على الجهة اللي منا ومن بعد نعاودها بالابره والخيط ونشاركها معاكم. bon بنات، هنايا ها هي القندوره la robe تاعنا كيفاش. هنايا البنات مشي تبداو en direct، انا على بها نعدتها لكم، هي طريقه حي سهلة مهله، تما تقصي تركبي غير باللصقه ومن بعد تعاودي بالبره والخيط، اللي يحب يعاود اللي يحب ما يعاودش. Bon، قلت لكم هنايا على واش راح نعت لكم، حنقول لكم كي تجوا راح نديروا الاخر، il faut pas ديروها en direct على القماش، surtout كي تعود قندوره تاعكم مخيطه. كي تعود مفصلة ماشي مشكل، بصح كي تعود مخيطه برك لازم ديروا تحتها حاجه، ماشي شرط ديروا هذا. انا عندي هذا راح ندير هذا، بصح نتوما ديروا اي حاجه، l'essentiel باش اللصقه تاعكم ما تجيش مطاجيه في القماش من تحت. ان شاء الله تكون الفكرة تاعي وصلتكم وتكونوا اخذتوها بعين الاعتبار. دوك انا نبدا نحط من الاول، راح ندير غير على جهة وندير عفسات من في الاخر فقط. وهنا يا حبيباتي ماشي لازم تبداو طول تعينوا باللصقه هكذا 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 هكذا، تحطوا تجربوا، صلحت لكم هكا، صلحت لكم هكذا، ما صلحت لكمش هكذا. كي تكمل تحطوها وتكملوا وتميزوا جات مليحة ما جاتش مليحة باش تبداو تحطوا اللصقه. تبعوني برك دوك تفهموا كيفاش تحطوها وكيفاش تعجبكم وكيفاش تجيكم مليحة من الاول للاخر باذن الله تعالى. ها هي هنا هذه البنات راني قصيتها هكا المرشه وجاي هكا، بصح راني دوك نزيد لها شوية. علاش تقصي من مرش واحد اخر ولا فهمتوني؟ ماشي شرط ديري par exemple قصيتي مرش تحطيها كيما تقدري تموديفي. OK، كيما هنا الفراغ دوك نزيدو لها عفسه من مرش واحد اخر، من رشه من حاجة، فهمتوني؟ اللي وصلت معنا لحد الان تاع la vidéo نسات ما حطيتش ال j'aime، هبطي حطي لنا ال j'aime، واش راكي تستناي؟ هنا هذا ما نحطوش ما عجبنيش. تحطيه كيما هكا، تحطي هنايا هذه عفسه هكذا، تحطي ça y est، l'essentiel تعمري ليك الفراغات ولا ما فيهاش سوق صنعه. من الاخر القطعة تقدري تخدميها وحدك في دارك بلا ما تديها اللي تخدمها لك ولا تقلقي روحك ولا ها سهلة. ما هنا هكذا مقصوصة déjà هي معمره، حطي هكا و ça y est هكذا. نزيدو نعمرو هذا ال vide، جاني شوية فارغ، نعمروه بكشي عفسه. وهنا يا حبيباتي بعد ما شكلتها وبان كيما بانت لي مليحة، صبروا دوك نعتها لكم. ها هي هكذا، puisque حنديرها غير على جهة ومنها عكس الاولى، مع الاول من القدام درتها كامل مشارجيه. هنا هذا واش فضل لي الحق وربي، هذا واش فضل لي. دوك نعت لكم بعد ما درتها كيما هكا بلاصيتها وعجبتني زعما، دوك نعت لكم نتوما تاني هكا، ماشي راح نديروها كيما انا copier coller، بصح شوفوا كيفاش ديروا حبيباتي. هنايا تهزوها هكذا وتخدموا، ماشي تهزوها هي complet وتعاودوا تحطوا، non راح تفسد لكم وتنساو كيفاش حطيتوها حبيباتي. هذا ما كان قرب لكم في الصورة فقط باش تشوفوني كيفاش راني قاعدة نلصق فيها. ان شاء الله تكون الصورة واضحة، يكون الفيديو مشروح وتكونوا فهمتوها. راني بلا مونتاج، راني بلا والو، راني الصوت والصورة المباشر معكم. نعتلكم كيفاه ونعاودو كلش البنات، شتو كلش تعاودو بالبرا والخيط، حاجة ما نخليوها بدون ابره وخيط. هذا ما كان فيديو خفيف ظريف كيما قلت لكم البنات، رانا محتاجين les j'aime بزاف parce que راكم قاعدين تتفرجوا اغلبية تاعكم ماهوش يحط في ال j'aime، ما على باليش علاوه ماهوش راهي يحط في ال j'aime يا اخي باطل. هكذا شبعوا مليح اللصقه تاعكم، ما تبخلوهاش باللصقه. كيما قلت لكم لازم انا هنا راكم تسمعوا راني حاطه حاجة تحتها، اعتذر ما شفتونيش كيف درت هذه، دوك نعطيكم لكم كيفاش نديرو هذه هنايا. ها شوفوا شبعوها مليح باللصقه، شوفوا كيفاش راني قاعدة نركز على الاغلبية على الحواشي وهنايا في النص وهكا شفتوا ايه ما تبانش. شوفوا. درت اغلبية كلش هنايا على الحواشي. اعتذر حبيباتي. voilà هكا شوفوا كما قلت لكم ما تهزوا والو، خليو كلش كيما راهو في بلاصتو وحطوا. هكذا ومن بعد كي تشيح وتكملوا تلقاو بلايصي طاروا ولا كشي حاجة عاودوه، ماشي مشكلة، parce que قادرة تنساي، قادرة قدام حاجة. l'essentiel خدموا بعقلكم باش اللصقه ما تجيش تبان في القماش، parce que الا جات بانت في القماش اللصقه ماهيش راح تتنحالك. الوحيدة اللي ما عندها حتى حل، الرشمه تتنحى، اي حاجة تتنحى، ولكن اللصقه صدقوني حبيبتي ما تتنحاش. هنايا هادو تقدروا تنحيوهم parce que راح نديروهم كيما تحبوا نتوما، ما عندهمش تناظر تما وحدهم منا. هاي كيفاش راني نشبع فيها مليح اللصقه ونحط فيها. donc البنات في هذا la vidéo بعد راح تشوفوا كيفاش مخيط واجد ومداير. بقاو معانا فقط دوك تشوفوا كيفاش جا واجد. اكيد راح نعاودو بالبرا وخيط كامل كسا ونعتوكم هكا. voilà نزيدو نعاودو نفس التجربة هنايا. هادو البنات تقدروا تهزوهم وحدكم وديروهم، عكس هذه ما تقدروش تهزوها parce que ما تقدريش تهزيها، على بالي انا ما نقدرش نهزها. كون نهزها ونحط راح premièrement راح نقيس القماش باللصقه، deuxièmement راح ننسى كيفاش شكلتها. alors نفضل اني نحط هكذا وندير، واللي خدمتها من قبل وعلى بالها بالافكار ولا نعت les pièces هادو تقدري تهزيهم بيدك وتخدمي، اما المراش ما تقدريش الا اذا عاد مرش مفصل ولا. هذاكم شفتوني كيفاش هزيتو طايح خلاص خلاص. والسلعه تاع الاخر تاع القطعة راهي متوفرة في جميع المدن. نتوما تحبي تخدمي قطعه وحدك في الدار، تبلاصيها en direct على القندوره، كيما نعت لكم من قبل في قندوره ال blanc هذيك راهي مخدومة غير بالكافيار. هذيك خدمة تاع قطعه، وانا درتها لها بال en direct على القماش، و en direct على القماش جات احلى واحلى واحلى خير من تاع القطعة. تشوفي premièrement تبع غالية، deuxièmement حاجة فيها تنتيف، وكاينه اللي تفزد مع الوقت، وكاينه دان حاجة. alors هي خيرت نديرها لها بيدي انا بلمستي الخاصة، وجات ما شاء الله. بصحتك نقول لك من هذا المنبر تلبسيها بالصحة والهنا بدون ذكر الاسماء، كاين اللي يشتي كاين اللي ما يشتيش. راهي متتبعه وفيه عندي في القناة، ومعظم زبوناتي راهم وفيات في القناة. même هادي وسي اللي راني قاعدة نخدم لها دوكا بعد راهي وفيه في قناتي بعد. وهنايا راح نحطها في جهة تاع manche، نحطو وحده من قدام وواحدة من لورا وخصايي هذا مكان. ومن بعد مولاتها تحب تشري هذوك الدلاد اللي يجيو منا في الحاشية اديه. هنايا حبيباتي في les manches راني حاطه la vaseline aussi باش ما تخرجليش اللصقه من تحت la trace تاعها من تحت وتفزد لي القماش. هنا راني زدت لها parce que جات شوية واقفة. هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، تبعوا الفيديو باش تشوفوها كيفاش جات واجدة، ومرحبا بكم. وهنا يا حبيباتي كيما راكم تشوفوا la robe تاعنا راهي واجدة، اكيد ماهيش perlage، راهي قطعه لصقتها وعاودتها كامل بالابره والخيط. الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، اي وحده تقدر تخدمها من دارها، واللي تحب تخدم عند ام عبدو نقول لك مرحبا بيك. نفس اسم القناة ونفس ال photo profil، ام عبد الرحمن perlage، الماسنجر او انستغرام. هذا هو الموديل تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم وتستفادوا منه. نقول المولات من هذا المنبر تلبسيها بالصحة بالصحة والهنا، العقوبة لحاجة واحدة اخرى. l'essentiel حبيباتي اللي تحب تخدم عند ام عبد الرحمن لازم تكون ماهيش مزروبه، parce que راكم كامل تحبوا تخدموا عندي انا، ما تحبوش تحطوا عند البنات، ce qui fait يد وحده ما راهيش راح تصفق. ايا قبل بشهرين لازم تكونوا درتوها. هاي حبيباتي هنايا راني درتها بالابره والخيط كامل، ها هي ملاصقه. وهادو البنات les taches راهم تاع اللصقه، شوفوا البنات كيفاش يخرجوا من تحت. على بها نقول لكم حطوا حاجة بين القماش والقماش باش تخدموها. OK، هذا ما كان، ان شاء الله تنال اعجابكم وتستفادوا منها. درتها من القدام ومن الورا. القطعة هذه راهي ب 1600، المتر تاعها ب 1600. ها هي محكومة كامل بالابره والخيط، تعقبي يدك هكذا حاجة ما تطير باذن الله تعالى. دوك نعاود نعتها لكم من الورا حبيباتي. ها هي من الورا كيفاش جات، درتها لها في جهة والجهة الاخرى درتها لها هكذا. l'essentiel هذه هي القطعة تاعها، جابت لي متر وربع، متر وربع. هذا واش خدمت لها وجات chargée، جات bien chargée. قندوره تاني ديرها مليحة، دير لك نشارجيها لك من القدام ومن اللورا، ندير لك واش يفضل نديره لك. اللي تحب تخدم القطعة مرحبا بك، واللي تحبي تخدمي ال perlage مرحبا بك. اعيد واكرر l'essentiel ما تكونيش مزروبه. هذا مكان، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.